هذا الجزء الثالث من ملخص وان بيس. الاجزاء اللي فاتوا غتلقاوهم في لاشين يوتيوب. خليناها ملي بدات السفينه ديال البحريه كتلاحقهم، طلع لوفي كيطير جبد المنظار يشوف، ومع بان ليه قال جدي. صحابو سمعوا ان نائب ادميرال البحريه جدو ضربهم الضوء. بدا لوفي كيتفكر الطفوله ديالو معاه، وهنا غنرجعوا فلاش باك نشوفوا كي كانت. قارب من قبل ما يتزاد لوفي هو في البحريه، ولكن فين ما تكون عنده شي اجازه كيجي يدوزها معاه. رباه كبروا على اساس يولي في البحريه في حاله، ولكن في واحد المره رجع لقاه تاثر بزاف بشانكس، ولا حتى هو باغي يولي قرصان. جدو شاف هاد الشيء سخط، دمر ليه واحد السفينه صغيره كان بدا كيصايبها، بقى كيغوت عليه وخداه معاه يحاول يحيد ليه ديك الفكره من راسو. نرجعوا للوقت الحالي. اقترحات نامي يعلقوا، ولكن لوفي كان عنده راي اخر. امره هي وزورو يتكلفوا بقياده السفينه، وخدا معاه اوسيب وقصدوا المدفع. يلا سي اوسيب بين لي الخبره ديالك في المدافع اللي عاودتي لنا عليها. والمدافع اللي كنت كنتيري بهم ماشي من هذا الموديل. بدا كيتفتف، شتت لهم الذخيره كامله، وغيبان باللي غير كذب عليهم في البلان ديال الخبير في الاسلحه والمدافع. البحريه يكونوا مازال كيتيري، هرسوا لهم الجنب ديال السفينه، كانوا غيفرعوها بزاف ديال المرات. قارب سخطوه ولا باغي يتيري بيدي، دار واحد التقفيضه بحال اللي غيتوضى العصر، هز قذيفه وكتسمع الحفظ الله ترى فحال شي يرهب مدفع. بدات قاصده السفينه، صحابو قالوا هذه التاليه ليهم، ولكن قبل ما تضربهم تنفخ لوفي خلاها ضربات فيه ورجعت دمرات البحريه الساريه ديال الشراع. ملي ما بقاوش قادرين يتبعوهم، طلع لوفي وصحابو الاشرعه وهربوا الطهر. ملي دخلوا وسط الضباب وحسوا براسهم فلتو، طلبات نامي من زورو يهضر مع لوفي بخصوص جدو. زورو حتى هو شبعان لوز، فيك ما تدوي على جدك؟ لا اللي بغيتي. نامي شويه ويطردق ليا المراره بداك البرود اللي فيه. وسط هادشي ضربات لوفي الريحه ديال الماكله. صاحبنا اي حاجه ممكن يغلط فيها الا الماكله. قال لك شي حد كيطيب غتبعو كون اكيد غتزرد. بدا تابع الريحه، نامي فيما قال لها تدور السفينه كتدورها، وبالفعل من بعد مده قصيره خرجوا في واحد المطعم متنقل. باركاو السفينه ديالهم مع السفن الاخرين ودخلوا يقصيو. المشكل هو المطعم عامر والقليله خاصهم يصبروا شي 3 الاسابيع. لوفي سخاط اوصيب بدا كيهدو، حتى لهاد اللحظه دخلات نامي. هاك شد واحد البركه وشوفنا فين نجلسوا. خونا مع دبرات عليه في البلاصه، دبر لهم في الطبله، داكشي مع هاك ورا طبله بلا حزاره. في المطبخ ديال المطعم كانوا بزاف ديال الطباخه، امهر واحد فيهم سميتو سانجي. شو ميشا ديال هاد البلاصه، هذا مول المطعم زيف. بالرغم ان سانجي طباخ واعر وكيتفنن في داكشي اللي كيدير، ديما كينتقدو. تا شكون قال لك تفنن؟ شكون؟ الناس بغاو اللحم مشوي، شوي لهم اللحم. بدا كيتناقر معاه، سانجي كيرد عليه. في الاخير امرو يحط الطابليه ويخرج يسربي الناس. صاحبنا بالرغم انه ما كيعجبوش يخرج يسربي، ما عنده ما يدير، حي الطابليه، ضرب الفيست وخرج. في الباب لقى جوج كيدابزوا، بدا كيهدنهم، حاول يفاريها بلاتي هي احسن، ولكن خوتنا شبعانين بساله. بربي تندير، بربي تنفعل، جبد واحد منهم سلاح بغا يتيري، جا في سانجي بركله طيروا ليه، دار على الثاني غيبو، عاود هذاك اللي طاح غيبو حتى هو. اقصد الطبله اللي جالس فيها لوفي وصحابه. اش حب الخاطر، صحابنا جامعين الجوع ديال الدنيا والدين. راه واحد صواصيص في نص، ربع دجاج في خضو لوبيا بالحار، وانا جيب لي شي قريعه تكون مزيانه. والانيسه شحب الخاطر، كاس ديال الماء. سانجي واحد العنيب، كيبغى تزين الكاس ديال الماء، غازي ولا عادي؟ نامي ما تصراتوش، جيب لي ماء عادي في كاس حتى هو عادي. نمشيو للسفينه ديال الكار. الساريه اللي هرس لوفي دارت لهم مشكله كبيره. سول المساعد ديالو شحال الوقت خاصه باش تصلح، قال ليه القليله واحد النهار ولا يومين. كار شاف الا زادوا تعطلوا غيفقدوا الاثر ديال لوفي وصحابو. اتصل بواحد سميتو ميهوك، طلب منه يعاونه. هاد ميهوك كان قرصان ما كيرحمش، جاوب طلب منه يتسنى شويه وكمل المدابزه مع شي وحدين بوحدو، محامي طاقم ديال القراصنه على قدو. ترى ما كاين غير كسل وزيد بالخير. اللي وصل عنده كيدير ليه الشقمه الحايره، صفار بزاف منهم، شير على السفينه قسم على جوج، طيح حتى القبطان ديالهم. وهادشي كامل علاش؟ قال لك كان داير قيلوله وفيقوه. اللي خلى الطايح اكثر من نايت اتصل بكاب سولو فاش محتاجو، قال ليه بغا يشد ليه واحد القرصان سميتو لوفي، وعطاه الاحداثيات ديال البلاصه اللي اتجه ليها. هو تيهضر معاه غيكون كوبي مخبع وسمع كاع الهضره اللي دارت بيناتهم. نرجعوا للمطعم، عمر لوفي وصحابو الكرش، عرقوها، وملي جاب لي سانجي خلص كتب فيها من بعد. زيف فاش وصلاتو الفاكتوره مكتوب فيها من بعد سخط. شكون هو هاد لوفي؟ انا عمي انا. ايوا عمي حنا ما كنخلصوش بالكريدي، زيد لماك تغسل الماء على قلبك. لوفي شاف راسو حصل ضرب الطابليه وبدا يغسل. نامي كان تيبان فيها بحال شغلها شي حاجه. سولها زورو اش واقع، قالت لي واش ما بانش ليكم لوفي غلط فاش خبى البلان ديال جدو؟ زورو كان شخص عقلاني، قال لها هو غلط، ملي خرجنا وحنا كنتعرضوا للاخطار، اش كان غيتبدل كون قالها لينا. نامي شافت كلشي متفق مع لوفي، وإلا بقات معاه غتسبب في موتها قررت تهرب. قصد هاد الكونطوار تلاقات واحد عنده باطو، دارت معاه غدا ياخذها الجزر الكونومي، ورجعات جلسات معاهم في حيله حتى شي حاجه ما وقعت. وكوبي كينظف السفينه سول الشعير واش كيعرف شي حد سميتو ميهوك، قال لي كلشي كيعرف انه واحد من امراء البحر السبع، وهو افضل مبارز بالسيف في العالم. امراء البحر؟ كيفاش امراء البحر؟ هنا غيفهموا الشعير ان الحكومه كتخلي شي قراصنه بحال ميهوك يديروا اللي بغاو بلا ما تعاقبهم. في المقابل فاش اتصل طلب منهم المساعده خاصهم يعاونوه. كوبي سمع هاد الشيء في البلاصه، هبط عند كاب واجهه، قال لي انه جا لهنا باش يشد القراصنه. وفاش عرف بلي المارينز كيتعاونوا معاه ما بقاش باغي يبقى جندي، كاب
كان انسان مكالمي وكيعرف مزيان كيفاش يقنع بنادم. قال لي هذه 50 عام باش دخلت البحريه، كنت ولد في حال، ما عجبنيش السيستم، ما حاملش نشوف الحكومه كتطبق القانون على قراصنه وقراصنه اخرين لا، ولكن الا انسحبت انا وانسحبت انت شكون غيبدل هذا القانون اللي ما عجبناش؟ كوبي ما خرج من تما حتى خرج مقتنع ان خاصو يبقى. نرجعوا للمطعم، لوفي يكون مازال غارق في الطباصل، كيغسل عرام كيجيبوا لي عرام اخر. بدا هو وسانجي كيديو يجيبوا في الهضره، كيسولوا بعضياتهم على الاحلام ديالهم. قال لي سانجي الحلم ديالو يطبخ في واحد البلاصه سميتها الازرق الكامل فيها مكونات من البحار الاربع. لوفي اي واحد قال لك كيحلم بشي حاجه كيبدا يشجعه بغض النظر على ديك الحاجه. الله يجعلك ما تكون كتقلب على فيل كيطير، واخا عارف وما كاينش كيدعي معاك بالتيسير. لقيتيه داك الشيء اللي بغينا، ما لقيتيش متي وانت كتحاول. وسط الهضره ديالهم دق الباب ودخل واحد حالته حاله. الحاجه الوحيده اللي كانت كتخرج من فمه هي بغيت ناكل. سانجي ما عطلوش في البلاصه، جبد المكونات وبدا يطيب ليه. عيا واحد الوين يحضروا، قال لي الا شافوا زيف ما غيعجبوش الحال، ولكن والو. سانجي كيفضل يجري عليه على انه يخلي شي حد يموت بالجوع. طيب الماكله، حط ليه كلا وجلسوا يسولوه. خونا واحد من الطاقم اللي صفى لهم ميهوك قال لهم كنا قاصدين لحد الكبير ما علينا ما بينا، الامور غدا مزيان، تنقولوا غنلقاو الكنز ديال روجر، ولكن ما عرفنا داك ميهوك من خرج لينا. اسطول مكون من 5000 رجل، انا الوحيد اللي قدرت نفلت. وهادشي كامل علاش؟ قال لك اسيدي فيقناه من الناس. اي واحد باغي يقصد الحد الكبير غيسمع هادشي غيتدهشر، ولكن لوفي غامز تحمس باش يمشي ليه. قال سانجي بلي غيحتاجوا طباخ في الطاقم ديالهم وسولوا واش يبغي ينضم ليه. سانجي بان في وجهه تصدم، في نفس الوقت عجبو الحال، ولكن ما عطاه حتى جواب. وزورو اللي معاه تيقرقبوا كويسات وقف عليهم ميهوك سولهم على لوفي. زورو مع شافوا عرفوا ميهوك الملقب بانه افضل سياف في العالم، وفي البلاصه عرض عليه يواجهوا في نزاع. عيات نامي تحضروا، حاولت تقنعو يتراجع، ولكن والو. ميهوك حتى هو خاصو غا معامل. اتفقوا داروا غدا الصباح تكون المواجهه وتحرك في حاله. جا لوفي لقى نامي كتحاول تقنع زورو ينسحب، سولا اش واقع، عاودات ليه البلان، طلبات منه يحاول حتى هو يقنعو، ولكن لوفي دار عكس هادشي. زورو الا غلبتي هذا غتحقق الحلم ديالك. غادي نحققو، صافي عطي لمو وانا معاك. باقي لي داك صاحبك اللي كيدير معاك هاد البلان. نامي شافتهم مجموعه ديال المفروحين، خلاتهم تما وتحركات توجد راسها، هزات كاع داكشي اللي غتحتاج، خدات الخريطه، ومع طلع الصباح سلتات الباطو اللي غيديها. في نفس الوقت تلاقى زورو وميهوك في البلاصه اللي داروا فيها، تقابلوا، جبد زورو السيوفه ديالو، هو كيوجد الهجوم تصدم ميهوك جبد واحد الميس صغير. زورو في هاد اللحظه سخط، كتنز عليا، مالك حقرتي هاد الميس ولا؟ راه واخا غادي الخضره كيحيد الحقره، زيد قرب. يجي معايا زورو شير بجوج سيوفه في دقه، ولكن قدر ميهوك يطاكيهم بجوج، وغيبان بلي بصح مبارز واعر كيف ما تيعاودوا عليه. شد لقى، بقى زورو كيشير عليه، هو تيخوي، وغيبان بلي فايتو بزاف. ميهوك شافو ما غاديش يتراجع، خشى المميز وجبد السيف. ترى واحد الحبيب يا وليدي. جبد زورو السيف الثالث، شدو بسنانو، بدا كيدور الجوج الاخرين وقصدوا بعضيات، تلاقاو الوسط، كل واحد تلح في جيه، وفي هاد اللحظه تقسموا لزورو السيوفه بجوج. في نفس الوقت رجعت نامي، وغيبان بلي ما قدراتش تسمح فيهم وتهرب. زورو ملي خسر ما بقاش باغي يعيش، رجع السيف ديال كوينه للغمد ودار عند ميهوك، قال لي يكمل داكشي اللي بدا. ميهوك عجباتو الشجاعه ديالو بزاف، تقادم معاه، قال لي شحال ما تلاقى شي حد شجاع في حاله، ودار ليه ديك الراق. قلت ليك زورو تنشر، صحابو شافوه طاح مشاو كيطيروا يعاونوا. قال لي ميهوك فاش يتشافى يتدرب مزيان ويجي يحاول مره اخرى، وخلاهم تما وتحرك. ملي شاف الشجاعه ديالو كيفاش صحابو خلاهم يتواجهوا، ضرب الناقص من البلان ديال يشدهم يسلمهم للبحريه. ملي مشى ميهوك بدا زورو كيبكي، واعد لوفي وصحابو بلي هادي اخر مواجهه غادي يخسر، موراها مباشره غيب. بدا لوفي كيغوت عليه، حاول يفيقو، والو خونا واكلها، وكيبان هادي التاليه ليه. تعاونوا دخلوه لغرفه السفينه، وتحرك لوفي يقلب على طبيب، وسانجي وزيف في المطبخ سمعوا جاي كيغوت. العاده وعباد الله تقول روح، اش واقع؟ صاحبي مضروب وخاصو طبيب. هنا غيصدموا زيف ان اقرب بلاصه فيها طبيب القليله خاصهم شي يومين باش يوصلوا ليه. بدا كيفكر، كيحاول يلقى شي حل، في الاخير قرر يدير ليه شي اسعافات على وعسى يعتقو. طلب من سانجي يجيب ليه قرعه ديال الشراب، حوته الديل ديالها صفر، وسبقوا للغرفه اللي فيها زور. الضربه كانت خايبه ونزف بزاف، فاش حل قرعه الشراب حسب لهم باغي يستعملها باش يعقم الجرح، حتى تصدموا به، حط حدا كيدك منها وبدا يقرد في ديك الحوته. قطعها مزيان، عزل الجلد على اللحم، وخدا ابره بدا يخيط لزورو الجرح، نظفها، خيطها كامله، وبدا كيحط عليها الجلد ديال الحوته اللي قطع. سولوا على السبب، قال لهم الجلد ديال الحوت يخلي الجروح تلتئم. هو امتى غيفيق؟ وهي على حسب ما كيبان ليا محال يفيق. وليو حاولوا تبقاو تهضروا معاه على وعسى يجيب شي نتيجه. نمشيو للسفينه ديال كاب، دخل المكتب لقى ميهوك كيتسناه، سولو فين قبعه القش اللي امره يجيب، قال لي بان لي حفيدك عنده طموح مختلف على الناس، وجاني الفضول نعرف اش غيدير الا وصل لحد الكبير. ايوا صافي خليته مشى. بدا كاب كيغوت عليه، قال لي ان الحكومه ما شداتوش باش ينفذ الاوامر ديالها. ميهوك حتى هو داخل على القرعه، سواء
عطاوني الحصانات ولا غندير داكشي اللي في راسي وخلاه تما وتحرك. فتح ميهوك الباب خرج، وفي هاد اللحظه غنشوفو كوبي مخبع وغيكون سمع كاع داكشي اللي دار بيناتهم. كابس خاد دمر المكتب كامل. سولو كوبي واش بصح لوفي حفيدو، قال لي درت جهدي كامل باش ما يوليش قرصان، ربيت دربت ولكن والو. خرج عليه داك شانكس الله يلقيها لي، انا بغيت ليه دقه قد البق. نرجعوا للمطعم ولوفي تيمسح السيف ديال زورو باش ملي يفيق يلقى نقي. قال ليه اوصيف خاصك دير في راسك انه ممكن ما يفيقش باش ما تصدمش، ولكن لوفي ما باغيش بمره يحط هاد الاحتمال. زورو غادي يفيق. سانجي عجبو بزاف التفاؤل ديالو، قال لي من ديما كان تيقول القبطان زيف ان اكثر حاجه كيتميز بها القبطان هي التفاؤل واتخاذ القرارات، وهذا الشيء اللي كنشوفك كدير دابا. لوفي سمع بلي زيف كان قرصان تصدم. سولو عليه بدا سانجي كيعاود ليه، وين غنرجعوا فلاش باك باش نعرفوا حتى حنا. سانجي من صغره هو خدام طباخ في السفن، بالرغم من الصغر ديالو كان طباخ واحد. شوميشا ديال وان بيس دوز مده طويله كيتنقل بين السفن والحلم ديالو يوصل للازرق الكامل يطيب فيه. الامور كانت غادا مزيان، كلشي هو هذاك، ولكن تمشي الرياح بما لا تشتهي السفن. واحد الصباح هو في المطعم ديال السفينه بحال ديما، حتى بداو كيغوتوا القراصنه كلشي علق هو خداموس وتخبع في الكوزينه. ما داش بزاف ديال الوقت سمع شي حد كيتحرك حداه، طلقه قرصان كيزيد التوابل في لاصوص اللي طيب. وشكون غيكون داك القرصان؟ زيف. صاحبنا كان تيفضل يموت على انه يخلي شي حد يلعب في الوصفات ديالو. هجم عليه بغى يطعنو، ولكن بطبيعه الحال ما غاديش يقدر يدير. شدو زيف ضربو مع الحيط، حط عليه الموس بدا كيهدو. قال لي سانجي كيفضل يموت على انه يخلي شي حد يزيد التوابل على الطبخ ديالو، واصلا ما غيموت حتى يوصل للازرق الكامل. ما قال لي هادشي ضربات السفينه عاصفه شتات الزمر كامل. سانجي غيب، وملي فاق لقى راسو مع زيف فوق واحد الحجره وسط البحر. الماء يا وليدي، لا طير يا طير ولا وحش يسير، فين ما طلقتي عينك كيبانوا لك الافق. سول زيف شنو وقع، قال لي كلشي عقدهم وسط السفينه وبقينا غير حنا بجوج. مور هاد الهضره مالي خنشه صغيره ديال الماكله، وقال لي يمشي للجهه الاخرى ديال الحجره وما يجي لعندو الا الا شاف شي سفينه دايزه. ضرب سانجي على الخنشه ديال زيف بانت لي فيها الدوبل ديال داكشي اللي عطاه. سولو علاش خدا ماكله اكثر منه، قال لي حيت الجسم ديالو كبر وكيحتاج ماكله اكثر. سانجي قال مع راسو قريب غدو شي سفينه ومحال كاع واش يكمل الحصه ديالو. هزا وتحرك، انسطالا كل واحد منهم في بلاصتو، ولاو كيدوزو النهار كامل في المراقبه. سانجي بالرغم انه صغير في العمر كان مطور بزاف، قسم ديك الماكله على الايام وبدا كل نهار كياكل شويه. داز النهار الاول الثاني شويه، ولينا في سيمانه جوج ديال السيمانات، ومازال لحد الساعه ما بانت حتى شي سفينه. مره طيح الشتا، مره تكون الشمس كتحرق، وسانجي عاض في الامل ومتشبت بالحياه. داز الشهر الاول الشهر الثاني، ودابا وصلنا ل 70 يوم. الماكله تسالات، سانجي بدا كينهار، شاف راسو غادي يعقدهم بالجوع، هز الموس وقصد زاف يقسم مع داكشي اللي بقى عنده. وصل لقى الكيس اللي خدا مازال كيف ما هو، مشى كيجري قطعو بموس، تصدم بعامل غير بالذهب والمجوهرات. وهو كيسولو فين الباي ديالو من الماكله، ضرب على رجلو مقطوع. اشنو طرا؟ زيف عطاه القسط كامل وبقى هو بلاش، وملي جا الجوع وشاف راسو غيموت قطع رجلو بقى كياكل منها. سانجي فاش عرف هادشي ضربو الضو، بدا كيبكي، كيسولو علاش دار هادشي هو يلا عرفو. قال لي زيف دوز حياته كامله تيقلب على الازرق الكامل، وهو اول واحد يتلاقى معاه كيتشارك معاه نفس الحلم. قال لي كيف ما كتشوف شرفتو النهايه ديالي ما بقاش ليها بزاف، الا فلتنا من هنا بغيتك تكمل داكشي اللي بديت وتحقق الحلم ديالنا بجوج. المهم وراها بايام قليل كانت دايزه سفينه من تما، بالصدفه ضربات عليهم مشات عتقاتهم، ومن ديك الساعه هو كيحلم يوصل للازرق الكامل. نرجعوا للوقت الحالي، قال لي لوفي انه حتى هو مستعد يخسر رجلو ولا يدو على قبل واحد من الطاقم ديالو وتحرك يطمئن على زور. وصل عنده القنامي كتحكي لي شي قصه باش تخليه مرتبط بالعالم ديالو. ما وقف عليها لوفي، بدات كتسمعوا الهضر، قالت لي انت السبب في هذا الشيء، ما كانش عليك تخليه يواجهو. هنا غيفهمها بلي ما كانش كيحسب لي غادي يخسر، واصلا مواعد راسو ما يوقف في الطريق حتى شي واحد باغي يوصل لاحلامه. في نفس الوقت غنشوفوا قرش قاصد المطعم بواحد السرعه كتخلع، ما وصل خرج من الماء وغيطلع اورلينغ والاتباع ديالو تيقلبوا على لوفي باش ياخذوا ليه الخريطه اللي سرق. اورلينغ والاتباع ديالو كانوا مفارعنين، بغا خونا اللي في الباب يدير عليهم ديك التصاره ديال حق الطواب العامرين، درموا في حبه ودخلوا. جر واحد لاحو وجلس هو واتباعه في بلاصتو. فهاد الوقيته غتكون نامي مخبعه مور الباب وكتسمع كاع داكشي اللي واقع. خرج عندهم زيف بغا يحل المشكل بلاتي هي احسن، قال لي اورلينغ غتجيب لي قبعه القش ولا هاد الكليان كاملين غيوليو في الموني ديال المطعم. ترى بنادم سمع هاد الشيء برد ليه الماء في الركاب، كلشي جمد في بلاصتو، ولا غهرب فين غتعطيها؟ هربتي على رجليك مصيبه، هربتي الماء مصيبه كبار منها. هو مازال مرونها مشات نامي كطير عند لوفي، عاودت لي داكشي اللي وقع وطلبات منه يعلق. لوفي حساب لك غيهرب، مع من انت؟ قال له مستحيل يهرب ويخلي الناس يموتوا بسببه. حيات نامي تلح عليه، قالت لي اورلينغ اخطر واحد هو اللي مسيطر على هذا المحيط اللي فيه دابا، ولكن والو تيمال هذا اورلينغ هو اللي تيصايب السمن الحار. اصيب تبعني بما محزم. واورلينغ مازال كيهدد. خرج لوفي وسانجي. اورلينغ شافو قال لي كنت كنتوقع تكون كبر من هكا. قال لي لوفي لقيتيني تنقول نفس الحاجه. سولو شكون وصلوا ليه جبد واحد من الرجال ديال اورلينغ راس باجي من الصاك وغيطلع خب عودنا في القبعه قبل ما يهربوا من السيرك. ومن ديك الساعه هو كيسمع كاع الهضره اللي كدور بيناتهم. وسط هذا الشيء كتسمع في اورلينغ ديك باق داروا موراهم لقاو زيف نيش فيه. ديك القرطاسه مدات من اورلينغ لا حق لا باطل. ناض واحد من اتباعو جاب زيف للرجال ديال الخشب هرسها ليه وعاودوا بكروش يضربوا مع الحيط. فهاد اللحظه سانجي سخط
نقز على مساعد اورلينغ الاول بركله لاحو وهجم على هذاك اللي ضرب زيف. ركله لوجه دار عليه بوحده اخرى وعاودوا بنص جابوا للضص. لوفي شاف كيفاش كيتقاتل سانجي تبهر، قال مع راسو غادي يغلب مساعد اورلينغ، ولكن هي هات مع وقف بغا يدور عليه بركله هو يشدو. اجي لهنا لواها لي وجا فيه بكروش يلحقوا على زيف، وصاب اللي محزم به لوفي يكون كيزحف على رجليه من طبله لطبله. هجم لوفي على اورلينغ ولكن حتى هو ما قدا والو، هزو شير به برا وتبعو. في نفس الوقت غنشوفو نامي في الغرفه ديال زورو، ودعاتو جمعات حوايجها وخدات الخريطه وخرجات. اورلينغ عطى لوفي قتله ديال الكلاب، عيا يقاوم قدر يدخل ليه حتى هو شي دقات ولكن كان فايتو بزاف. هو متبتو كيوجد يضربها ليه بعضنا، خرجت نامي وقفاتو، قالت ليه الخريطه اللي كان تيقلب عليها لقاتها وطلبات منه يمشيو في حاله. لوفي سمع كيفاش كتهضر معاه ما فهم والو، سولها اش واقع، قالت ليه من الاول وهي مع اورلينغ ودارت هادشي كامل باش تحصل على الخريطه. لوفي ما بغاش كاع يثيق بهاد الهضره، بدا كيغوت تيقول لي انا عارفهم مبزين عليك. قالت لي حتى واحد ما مبزز عليها شي حاجه، وطلبات من اورلينغ يرميها في البحر وتحركت. لوفي ما كيعرفش يعوم مع لاحو بدا كيغرق، عيا يتقاتل حاول يطلع ولكن والو، وحتى استسلم وقال صافي عقدهم. وهو يوصل سانجي في الوقت المناسب عاتقو، طلعوا من الماء خلاه مع اوسيب وتحرك يجمع ديك الروينه اللي في المطعم. هو كيشطب دخل عليه زيف طلب منه يوقف. علاش غنوقف؟ واش غتبقى حياتك كامله في هذا المطعم؟ والحلم اللي على قبله ضحيت برجلي. سانجي في الاول رفض، قال لي انه مادي اللي بحياته غيبقى معاه باش يعاونو، ولكن اللي بقى كيلاح عليه وقال لي الا بغى يرد ليه الدين ديالو يمشي يحقق الحلم ديالهم وافق. لوفي مع ارتاح شويه تحرك الغرفه ديال زورو يطمن عليه، بدا كيهضر معاه كيعاود ليه داكشي اللي وقع، وقبل ما يكمل فاق من الغيبوبه اللي كان فيها. لوفي في هاد اللحظه بغى يطير بالفرح، واه يا زورو حي وغابعد مني هالعار. قدر زورو يفلت من الموت، وملي عاود لي لوفي داكشي اللي وقع مع نامي قرروا يتبعوها يسترجعوا الخريطه وينتقموا من اورلينغ. هزوا المعدات والماكله اللي غيحتاجوا وهما كيوجدوا باش يتحركوا، تبعهم سانجي يطلب من لوفي يولي الطباخ ديال الطاقم. لوفي بالفرحات عليه، قبلوا عضو معاهم ديك الساعه ودعوا زيف والطاقم وتحركوا مور نامي يسترجعوا الخريطه. سولوا لوفي كيفاش غيلقاو اورلينغ، قال لهم اللي جابوا لينا غيدينا ليه. سولوه كيفاش، جبد لهم الراس ديال باجي من الصاك وغيكون سرقوا لهم قبل ما يمشيو. واش غيقدروا يلقاو اورلينغ؟ واش غيسترجعوا الخريطه؟ اشنو علاقه نامي باورلينغ؟ هادشي كامل واكثر غنشوفوه في الجزء الرابع والاخير. الا عجبكم هذا وبغيتو نديروه قولوا لي في التعليق، وحاولوا توصلوا هذا الفيديو ل 40,000 لايك، واهم حاجه ما تنساوش سبسكرايب وبارطاجيو مع اصحابكم. هادي انستغرام ديالي، كان معكم يوسف، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بيس.